كاين واحد المثل يقولوا بزاف فضائي، واش يقول؟ الطبقة الكادحه واحد ما يسمع بها. عمي حسيس. جاب لك ربي، هادوما هم سمعوا كلش. والله غير ما يراطيوش ياه. ما نضيعش، وهذاك اللي راهو ليه هو عينو راهي لهنا. بابا. با با با، هذا تعرف واش عيطوا له؟ هدايا عيطوا له تقرعيج deux par deux، هذا ارض ارض. اضرب شوف طلع القهوه. تزيد ليش عمي حسيسن؟ واش نزيد لك؟ اضرب طلع. Un، deux. هذا تقرعيج، هدايا هذا تقرعيج بري بري. انا سخط لك مخك انا درك. هذيك اضرب طلع تشوف الفوق، هذاك يعيطوا له تقرعيج جوي. هذاك روح زعما بلي كيف النوارو كامل. هي لا لا باش تربي هنا وما تعطي حتى حاجه، هذيك برك مازال ما سخنتش. درك شوف كي تبدا. والله غير خصنا غير البحري ونولوا العظام عمي حسيسن. بعمل.